خيتي خديجه وكريم انا اللي تعرضت لذاك الضرب. يعني كي بحال شي حيوانه تتضرب. هاد السيد هذا جاتني معلومه انه كاين مع واحد خيتي مصاحب معاها في القهوه. انا مشيت بقيت مراقبه هاد السيد هذا هو وهذيك خيتي من المحل. دخلت عند السيد المحل خديت باكيه المسكه فلاش وبقيت مراقبهم تنراقبهم. يعني السيده ما تتخدمش كدور سربايه داخله لداخل ديال الكوزينه. الدري اللي كان هز الماعن لابس تيشيرت بلو مارين وهو اللي سربا دخل الماعن وهي وياه في الكوزينه. انا قلت صافي غنمشي بحالتي. يعني ما كاين والو، ما بان ليا والو في الاول. شويه تتبان ليا هي تطل وتتخبى هي وياه. انا بديت تنفيلمي بالتليفون ديالي. لقيتها فاش دازت صافيت انا بغيت غير نعيط للبوليس. هي شافتني وقالت له راه ياك هز قرعه سيدي علي والموس عطاتو ليه. قالت لي قتلها وتبعني تيذبح فيا بلا رحمه بلا شفقه. منين شاف الموس ما قدا فيا والو بالذبيح. اشنو دار؟ مشى هرس المحل ديالهم الدجاج وهز الدجاج ديال المحل ديالهم وبدا تيشرق فيا. يعني ما كاينينش الرجال ما كاينينش. تتشرق بواحد الطريقه تيشرق فيا كيما شي حيوانه. انا خويا تتشرك بحال شي حيوان. ما كاينينش الرجال. انا كل مره كل شي وحده وقعت ليها هكا غادي نتبعها وغادي نغامر وغادي نفكاها وما فكونيش. تنتقتل تنتذبح ماشي تنتقتل تنتذبح قدامهم. ما كاينش اللي رحمني ابدا. واش ما كاينش شي واحد اللي ناض وقال انا راجل غادي نوض؟ تيقول لهم مرتي باش مرتو انايا باش يذبحني. هذاك راجلي هذاك ماشي راجلي. هذاك الشمات انا ما تنعترفش به نهائيا. واش راجلي هذاك ما تنعترفش به انا نهائيا وتنقولها قدامكم وقدام العالم كامل. انا تنطلب دابا حقي. انا بغيت غير حقي. ما بغيت حتى شي حاجه من فوق الحق ديالي. ما بغيت حتى شي حاجه من فوق حقي. بغيت غير حقي اللي بغيت صافي. تنطلب من الناس تنطلب من سيدنا تنطلب منكم الله يرحم لكم الوالدين. تنطلب من هذا السيد اللي بارطاجا هذا الفيديو هذا ولاحو الله يرحم ليه الوالدين. يعني دوك خدا لي حقي. بين لي بعدا واحد الباب بعدا منين ندخل بينوا لي. انا حقي بغيتو. انا الحبس ولا نموت مع هادو. انا بغيت الحبس ولا نموت معاهم. حقي يجيبوهم بجوج. انا ما تنتنازلش على حقي. انا تذبحت بوحشيه ماشي تنتذبح. وعباد الله ما كاينينش الرجال. انا مرا كون وقعت لشي وحده هكا غادي نغامر. ما كاينينش عندنا الرجال نهائيا. الرجال ما كاينينش. ما تيدوروش الرجال عندنا في المغرب. ما كاينينش. انا ما بانوش ليا. من بعد هزاتني لومبيلونس ما عقلتش انا على راسي. داوني المستعجلات تما فين جاو يخيطوا ليا. تبعني المستعجلات راه البوليس قال لهم غنكمل عليها غنقتلها. يعني ما حشمش داكشي اللي دار ليا ما كفاش. قال لهم غنقتلها. هزوني ما عقلت صافي خيطوا ليا. هزوني ديريكت الترانسفيري. هزوني الحسن الثاني. بقيت تمايا صافي صوانوا ليا داووني. من بعد الغد ليه والديه جاو الله يجازيهم بخير وقفوا معايا. ماشي كي بحال داك الحيوان والديه. ولقيت والديا وهاد الناس هادو وهاد السيده هادي الله يرحم ليها الوالدين هي امها. الله يرحم ليهم الوالدين وهاد الدري هذا اللي معاهم. وتا نتوما بارك الله فيكم زعما بنادم من وقف معايا. انا هاد الوقفه هادي باش غير ناخذ حقي. حيت نتوما بلاصتي بقى فيكم الحال. دار ليا كي بحال شي حيوان. كي بحال شاد شي فار ولا شي حاجه تيبجغ فيه. المهم دابا السلطات يلاه تحركات حتى هي. يلا بداو حتى هما. القانون ديالي صايبتو. شهاده طبيه ديالي درتها. مشيت عند سياده الوكيل مشيت عنده صايبت الاجراءات ديالي. تنطالب دابا من الحكومه. تنطالب من المخزن ياخذ لي حقي. دابا هو تشد هاد العشيه هادي تنطالب حقي يشدوا ليا المخزن. انا بيت غير حقي. ما بغيت حتى شي حاجه من غير الحق ديالي. تعدى عليا بزاف. سمحت حتى عييت بيت حق. هاد البنيه هادي دابا
ها هي ريحه باجه ماما. هاد البنت هادي عندي تعقدات، تتبكي، ما بغاتنيش نخرج لبرا، تتقول لي لا ماما ما تخرجيش غيقتلك، غيلوحك عاوتاني الارض ويضربك بالموس وغيقتلك. عقد ليا بناتي، تكرفس علينا، خرج لينا على حياتنا، خرجوا لينا على الحياه ديالنا. تنطالب من المخزن، تنطالب بيت حقي منهم بجوج. انا بغيت نشد حقي منهم بجوج، بيت حقي منهم، تنطالب بالحق ديالي يشدوا ليا المخزن. انا بيت حقي يشدوا ليا، ما شدوش ليا المخزن غنشدوا بيديا. السلام عليكم. بيت حقي ماشي من تنطعن كي بحال شي فار وما فكني حتى واحد. كون يفكوني الناس، كون يعتقوني الناس، كون مات دابا المنى نخليها البنات. هو ما مسوقش ليهم وما دايهاش فيهم، ما تيصرفش عليهم، ماهاش المسؤوليه ديالهم، ما تيعرفناش بجوج د الريال. الوالده ديالي عايشه معاه على لانتريت ديالها، وليت انا طامعه في لانتريت ديالها تهز ليا بناتي. والدي الله يجازيهم بخير، حتى هما تنوقف تلقاهم، حتى هما تيعاونوني. هو ما كاينش، هو ما تنسميش انا راجل. هذاك شماته، هذاك اكبر شماته. اي وحده تعرضت لهذا الشيء كي بحالي واخا يكون لاول مره ما تسكتش على حقها. انا وصلت لهذا المستوى هذا حين تنسكت وتنصبر وتنسمع للناس اللي كبر مني وتنحشم منهم، تا وصلت لواحد المرحله هانتوما شفتوها كلكم.